Voilà، انا عندي سؤال سميه. سميه، على بالك يقول لك شغل كاع انت كي تخدمي في الو شيف، والناس لما تتفرج الو شيف وتشوف l'animatrice تقول ايه سميه دوك راهي طير طيب، تسمى على بالك بلي طلع شغل الو شيف طلع لك la barre بزاف. est-ce que راكي عندك هذا المشكل ولا لا؟ راه واحد معاك قال لي لازم تعرضيني، لازم. شوف انا كريم، انا من بكري نعرف نطيب. انا شوف، انا انسانه من انا كيما قلت لهم ما نحبش الكوزينة بزاف، ما نحبش، ماذا بيا نلقى شكون اللي يطيب لي ويحط لي، بصح شغل نطيب mais وطيابي بنين شغل انت ما ذقتش ما اكلتي، عرفتو في رمضان وما حبش. انا مستني. انا انت مستني، خلاص. يعني هاد الايامات ندير لكم عفسه طيبيها لي ونعرض. لا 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 لا، انت طيبيها. ان شاء الله. Alors كي طلعوا لي la barre مانيش chef chef، بصح ولا غير ندير من عندهم بزاف les astuces، وكاين اطباق شغل اللي يعجبوني من عندهم. وانا في طبيعة كامل les chefs يعرفوني، ما نديش ماكله تكون واجدة، زعما طيبوها نقول لهم ندي ولا نحب، à part الحلويات تاع ام نوفل ندي، ما كاش كيفاش ما نقولش لا لا. بصح الطبخ نحب نشوف ونروح في الدار ندير كيما هو باش يقعد لي في راسي. Très bien، très bien.